شلون البنية تحاول تصير نازكه قدام الولد، شلون تحكي؟ يعني اكيد هذا الشيء شايفه انت. اكيد هو موجود، يعني بنسبة 85 75% من البنات. ايه فهي حسب، يعني كل موضوع يعني يجي بيه البنية تحكي. مثلا اذا تحاول تسمع الولد الموجود، تحاول تسمع الولد من تحكي ويا صديقاتها: والله انا اشتريت هاي المناظر البارحة من مول المنصور ب 160 دولار، بس راح ابدلها، اريد ام ال 200. انت شو تسوي من تسمع هيك؟ والله حسب، مو قلت لك اما اكو ولد يعني خطيه. ليش خطيه؟ يعني خطيه ما يدري. ايه. ضغط نعسل عليهم. يعني مثلا شلون تنعثل؟ ما اقدر اوصفها. يعني شوف له طريقة منا منا. انت ما شايف هاي الطرق؟ لا لا لا، نهائي. تقعد مقابلهم اول مرة وتجيب لها يعني فد شيء، يعني اما عصير او شيء، بحيث تشرب وتوعى عليهم. يعني تحكي هادئة جدا، كلمة كلمة، بحيث يعني الا تدني اذنك كلمة ما تسمعها. تحاول انه تنعم بحكيها وتحكي الحكي البغدادي الاصيل يعني، وتحاول شلون يعني، شلون الحكي البغدادي الاصيل؟ الهياته وكذا، هياته وكذا، يعني الحكي الجميل يعني البغدادي، بس بمرور الوقت يعني تنكشف كل الامور. اي، وتحاول تنظر لعيون الشاب اذا تحاول تبين انه هي معجبه به. اي، هيك امور. معجبه صادفتك؟ لا، ولا واحدة، وما اريد معجبات. هي ما تعرف، يعني تريد فد شيء تبرز بيه قدام، يعني قدام الوادم او قدام الشباب. شلون تبرز؟ مثلا هي تحس بنقص بروحها، تحس انه هي صغيرة، فتريد تبرز بشغلات انه تموع بحكيها، وانما بس اكثر يعني الشباب يضوجون من هاي الحالة، يعني هي يشوفوها في الشغلة مو حلوة لها. اوه يعني ما اقعد هنا، شنو هالمكان؟ إيه. لو تجي انا اكثر سالفة، يعني تجي تشرب الماي بالقصبه، والله عمي ب 2016 ماكو واحد يشرب ماي بالقصبه والكعبة. من ابسط الاشياء البطل مال الماي يخلون بيه قصبه ويشربوه، الراني تستغني عن كل الحبيبات تشربها بقصبه، من طريقه العلج مالتهن الى طريقه المشي واللبس وكل شيء تقريبا. الحكي مالتها شلون يكون؟ طريقه الحكي هذا منتهين من عنده، يعني ابسط شيء على ابسط شغلات توقع بالقاع راسا، هاي ايه من نهاية الدوام يلا تخلص تظل تجرها. اي، وهوايه اشياء يعني بعد بالحكي مالتهن. اكثريتهن يعني اذا مو نص الشعبة مالتنا متصنعات، يعني مثلا هواي. يفيكن، يعني شلون اقول لك يفيكن؟ يعني متصنعات، يعني متصنعات، يعني هو هذا اكثر شيء مكروه بيهن، وهن عبالهن انه هذا الشيء محبوب. غيرا يعني باللهجة مثلا يحجن لبناني، ليش؟ انت مولودة ببيروت وانت كل مولودة هنا، زين هيك كذا وهاي السوالف، عملت هيك وكذا، كلمة عربي كلمة انجليزي. اريد اناشدكم عبر قناتكم واريد اقولها شو تريدين تحصلين؟ وين تريدين توصلين؟ ما ادري يعني، يا ريت واحد تجاوبني. شلون مثلا تقول هلا وسنابي، شلون تسوي؟ هلا. شلون تقول احنا طالعين هسه لهذا المكان بدنا نشوف؟ هاي للمول بي تو بي. اويز مو اوي اويز. شلون البنات يفيكن قدامك؟ والله ما شايف بنات، شو كلنا انولد. والله وحدة حسن اخويا.